السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، جبنا لكم la chambre à coucher، صدقوني غير multipliée، ما نهضرش عليها بزاف خاوتنا. الباب le multiplié، les séparations multipliées، فيها trois étagères خاوتنا، مقسومة لداخل باش ما يخرجش ال fond في l'arrière خاوتي. حاجة très très bien finie، design تاعها، شكل خارجي، حاجة قوة ما شاء الله خاوتنا. poignée تاعها كيما راكم تلاحظوا يعني très très bien finie خاوتنا. basé لي على ال bas تاعها خويا ايمن، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيها خاوتنا. الشكل الخارجي تاعها بزاف شباب خاوتي، كاع لوح، صدقوني غير كاع لوح. ونشكر ايادي جزائرية ونشكر خاوتنا وراكم في القلب كيما يقولوا خاوتي. ال métrage تاعها فيها 2 متر 40 خاوتنا كيما راكم تشوفوا. في ال milieu في عندكم فيها poignée هنا خاوتنا، وعندكم فيها les poignées هنا كيما راكم تشوفوا هنا en bois rouge عفوا. عندكم فيها la tringle بال multiplié خاوتي. نتحدى اي انسان خاوتنا بال multiplié في ال bois rouge خاوتي. كيما راكم تلاحظوا كذا ومثلي، واش كاين من كاين منا خاوتي، حاجة ما شاء الله. روح لي البونك تاعها خويا العزيز. كيما راكم تشوفوا patinage تاعها في ال noir خاوتنا، حاجة ما شاء الله. coupe 45، كاع حطب خاوتي، فيه 1.60 sur 1.90. petit dossier تاعها كيما راكم تشوفوا كاع لوح. هذا اللي يحب الصحة واللي يحب الشباح واللي يحب ال design خاوتنا. روحوا la table de nuit تاعها، فيها قاعدة زجاجيه في ال Galaxy خاوتي كيما راكم تشوفوا، حاجة très très bien finie. الزجاج تاعها trempé باش تكونوا على علم خاوتنا. نتحدى اي انسان يخدم لك tiroir en bois rouge لداخل خاوتي. coiffeuse تاعها basse، حاجة ما شاء الله، تشوف روحك واقف خاوتنا كيما راكم تشوفوا وانا تستعمل. عندك فيها deux tiroirs خاوتي كيما راكم تلاحظوا، toujours en bois rouge خاوتنا. فيها un petit carreau fumé هذا خاوتي كيما راكم تشوفوا. سميوها انتم هذه la chambre à coucher خاوتنا. وعندكم السعر تاعها 16 مليون 900 بالنقل والتركيب، 58 ولايه. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، سلام.